पहले मैं हदर में पढ़ता हूँ, फिर आप पढ़ेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. خجي. يخادعون الله والذين آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا والذين آمنوا والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون وما يشعرون في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم ولهم عذاب
أليم ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما قالوا إنما نحن مصلحون نحن مصلحون قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء هم السفهاء
هم السفهاء ولكن لا يعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العظيم.